صباح الخير. اليوم حنايا في أوبود. أوبود واحد المدينة في ال centre ديال بالي، كاع ما فيها البحر، mais معروفة ب les temples، بالاراضي ديال الروز، والاغلبيه ديال الناس كيجيو ليها باش يتريلاكساو ويديروا les cours ديال اليوغا وديال ال méditation. هاي حبيبه. دوزنا 3 jours في أوبود. بدينا بال Monkey Forest، واحد ال parc فيه القروده partout. الاغلبية ديال les reels ديال القروده اللي كيتشفروا التليفونات راه من هاد ال parc هذا. موراها مشينا لواحد الشلالات اللي كانوا واعرين بزاف، وسالينا بتيغالالانغ Rice Terraces، واحد الاراضي اللي فيهم 19500 هكتار كلها مزروعة بالرز. Hello، حنا يلا ستاسيونينا دابا، جينا ال Monkey Forest اللي معروفة في اوبود. دايرين لك الروز باش غادي الصراحة الروز اللي دير مع القروده. اول حاجة قال لك ما ديرش اللي عجبتني انايا هي avoid direct eye contact، تعرفوا قباح، يعني حني راسك، شوفوا حني راسك. باش تدخل لهاد Monkey Forest كتخلص 3.80 اورو، activité اللي ضروري ديرها منين كتمشي للاوبود، حيت كتكون وسط ال domaine ديال القروده، والقروده هنايا باسلين عندك ما تصور و surtout خاصك تحضي تليفونك وحوايجك، حيت كتشفروا بزاف الحوايج هنايا والمشكلة باش تردهم. ملي كتدخل لهاد ال Monkey Jungle كيعطيك واحد ال code QR باش تسكاني l'itinéraire ديالك، باش تتبع هما كيعطيوك ال map اللي تتبعها باش تشوف كلشي. محسن اللي مكلف بال map. ما عنديش ال map بصح خصني الشكاره صافي غير حيت اذا بقيتي تتبع التليفون صافي نتبعوا غير البلايص. شي بحال دابا هنايا كي عندك جوج دورات. المهم حنا غادي نحاولوا نشوفوا كلشي، حيت ملي كتبقى شاد التليفون كتبقى حاضي معاه، ما كتبقاش مستريسي، ما كتبقاش تستافد بزاف. ترى باسلين. قال لك كتقيس ولدو شي جعل، تقيس لي ولدو يجعل عليك. كيفاش؟ تقيس لي ولدو الصغير يجعل عليك. ما تقيسش لي ولدو هاي. هما هنايا كيديروا لك تعرف ال démographie ديالهم، هذا تيقول لك هذا هو الصغير دير هكا وهي غادي، وال adulte male هو هادي، تكون باينة فيهم، هادو ما تكونوا قباح. هما هادو اللي مورايا هنايا خدامين في هاد ال forest، هما اللي تبقى يقولوا لك شنو دير، اذا بحال ستريسيتي طلع فوق القرد ولا شي حاجة دار لك قرد شي حاجة تبقاو حاضين، هما تعرفوا شنو دير مع القرد. هذا واحد المرا قبيلة طلع لها فوق راسها تستريسات، قال لها غنوضي وقفي، من فوق وقفات مشى بحالو القرد. يعني هاد اللعيبات هادو هادشي باش مكلفين، هادو مكلفين ب les touristes، تيقولوا لهم شنو ديروا شنو ما ديروش، ودا صار شي قرد بزاف راه كتدخلوهم هذيك الساعة هما كيجريو عليه. Hello، ديروا معنا الصواب، ديروا معنا الصواب please. اجي ديها والو صاحبي، واجي ديرنا شي لقطة. هي انا صافي، اسمح لي اسمح لي اسمح لي. Monkey Forest كانت activité زوينة، القروده هنايا دايرين ambiance واعر، وديك البساله ديالهم هي اللي كتخلي l'activité تكون زوينة. Une fois سالينا هزينا الماطر. في اوبود صراحة مزيان تاخذ تكري موتور باش تبقى تتحرك، غير خص الانسان يحضي مع، ترى هنايا بحال في كوالالامبور كاين اليسار من اليمين من اليمين من اليسار، يعني حتى ال signal كلشي كيتبدل، mais دغيا كتادابط، عندك واحد 5 دقائق في الطريق كتادابط. مشينا لواحد البلاصة اللي كتيستي فيها القهاوي و les thés locaux اللي مصاوبين في اوبود، وكانت هذه هي l'activité الثانية اللي درنا. Tea, coffee, and our special coffee here is Luwak coffee, yeah. You can see here, this our coffee plant. This This one? Arabica, yes. We use the berry one for make it coffee. Like you see this one, the red color. When they are green, it's not ready yet. Okay, so this one is ready? Yes. And the another هذه هي one. القهوة اللي كتواجدة. So how do you call this place? Oh, you can say Ubud Mesari. This one. Ubud Sari. This one is the poop from the animal we collect, yeah, for make it coffee. For the bean is inside. After get the bean like this, we wash the bean in the hot water and normal water. Then the bean is clean like this. We dry in the sun first before we roasting in the fire. Okay. Here also not only coffee, we have tea, yeah. Our tea made from flower, this rosella, hibiscus. هاد الكافي كان وسط une jungle، جا في واحد البلاصة الواعرة، كتدخل تبقى تسمع الصوت ديال la nature اللي جانا في شكل. كاع هادشي اللي كنديرو مع هاد السيدة فابور. Donc هنايا جابوا لينا واحد البلاطو فيه تقريبا 15 dégustation. الحاجة الوحيدة اللي كتخلص هي في la sortie، اذا بغيتي تعطي un don وتعاون l'association ولا تشري من عندهم les produits ديالهم، يعني هادشي كامل اللي شفنا. الاول كت traiter ال cancer هذه. الاولى. هاد الاولى قال لك treating cancer. هادي. Heart disease، كتحيد لك ال diabetes، كت booster لك المناعة زين. وال immune system. يلا شكرا، ندوز للثانيه. من بعد ما سالينا les tests ديال الكافي، سولنا المراة اللي كانت معانا و proposات علينا نمشيو لواحد من احسن الشلالات ديال اوبود اللي سميتو تيغونونغان Waterfall. توصل لهاد الشلال كتمشى واحد 20 دقيقة maximum، وال trajet باش توصل ساهل. ال waterfall تصاور من هنايا هو احسن spot، الناس كيجيو يتصوروا هنايا. يا زين، نكملوا حنا نتمشاو. غادي كتزلق، صعيب تعوم فيه حيت مهايج، هاد القنت هذا هايج بزاف. كاين واحد ال couple اللي كيعوم، صعيب صعيب تعوم هنايا، شي علو ما تمتع ما والو. هاد المدينة كتخليك ت relaxa، بحال الوقت كيدوز بشوية. من مورا الشلالات جانا الجوع ولقينا هاد ال restaurant اللي كيدير ماكله indonésienne، وعندهم الروز مزروع وسط ال restaurant، وكاع les produits اللي كتاكل، يعني الدجاج، مطيشه، les fruits، كلشي مزروع في واحد الفيرما اللي حتى هي وسط ال restaurant. كتاكل الروز من هنايا اللي كتنبت، و cuisine ديال اندونيسيا ديال بالي. هذا plat فيه دجاج. هذا هو traditionnel اندونيسيا. فيه فخد ديال الدجاج، فيه عاوتاني هادو بحال مشويين، الروز لتحت ديالهم زي من تمايا. زيت الروز والشيبس. مقليين، وهما ديما الصاد في الماكلة ديالهم locale تعطيوك الشيبس، ضروري تلقى الشيبس. حنا جينا دابا اكبر بلاصة ديال الروز عندهم هنايا، كتسمى تيغالالانغ rice field. هاد ال rice field كتواجد 20 دقيقة في le nord ديال اوبود، وهادو هما اللي معروفين في بالي كامل. هاد الاراضي اللي classées في اليونسكو، الدخلة ديالهم فابور، mais في بلايص خصك تعطي واحد شوية الفلوس اللي ما وصلتش حتى 5 دراهم باش دوز من واحد les petits ponts اللي هو واحد الثمن رمزي اللي كتساعد به الفلاحة اللي تما. احسن وقيته تجي فيها هي الصباح بكري ولا بالعشيه. في هاد البلاصة كاينين des activités تقدر دير، بحال ديك الطياشه الكبيرة اللي كيتصوروا فيها بزاف في انستغرام، وتقدر دير حتى ال zipline باش ترجع rapidement بلا ما تعاود تضرب ال trajet كامل à pied. الدراري راهم الدراري تحت سلامة. وبود كانت هي la dernière destination ديالي في بالي، من مورا ما درت اولواتو، نوسا بينيدا وغيلي ايلاند. خليت اوبود في الاخر باش نبدا ب les villes côtières وندخل لوسط بالي ك dernière destination. اوبود ville relaxante، دوزت فيها 3 الليلات. صافي، هذه هي اخر ليلة ديالنا في اوبود، وكانت كافيه باش نشوف اغلبية الحوايج اللي فيها. It's not strong. اذا عجبتكم الفيديو وهاد les formats اللي كندير، ما تنساش تخلي like و commentaire باش الفيديو توصل لاكبر عدد ديال الناس.